الحقنه اللي اديتها له دي هتنيمه لغايه الصبح. يعني هو كويس دلوقتي يا دكتور؟ ما اكدبش عليكي، اللي حصل مع بابلو ده محدش يتحمله، ولولا ان جسمه جامد كان زمانه راح فيها. يا حبيبي يا ابني، انا اسف ان انا بقول لك الكلام ده، بس انا لازم اعرفكم عشان تاخدوا بالكم انه ما تخلوش يتحرك كتير لغايه الجرح ما يلم. طب ما كنا نقلناه المستشفى يا دكتور. لا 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 ما تقلقيش، انا هفضل جنبه لغايه الصبح. كتر خيرك يا ابني. ما تقوليش كده، ده احنا اخوات، ربنا عالم انا عملت ايه عشان اجي لبابلو هنا. والنبي كنت عارفه متأكد، عشان كده قصدتك وكنت عارفه انك مش هتاخر عليا. طب مش تروحي انت بقى يا توحة عشان ماما سكر ما تقلقش عليكي؟ لا اروح ايه، انا مش هروح. لا الدكتور عنده حق يا حبيبتي، روحي انت واحنا هنا قاعدين معاه. والنبي يا خالتي ما هيحصل. ما تقلقوش ما تقلقوش، ده تأثير الجرح وخلاص. ماشي تعالي تعالي عايزاكي. ريحي نفسك يا خالتي، انا مش همشي واسيبه ابدا. ما ينفعش يا بنت، الناس كلها شافتك وانت خارجه معاه من الحاره. خارجه معايا بس يا خالتي، انا خارجه معاكوا، يعني انت موجوده وادهم موجود، يعني محدش له حاجه عندي. واللي مش مقدر ظروف الراجل ده اللي كان خيره عليهم كلهم يبقى اعمى وكلمته على جزمتي. اصيله يا توحي يا حبيبتي، بنت امك وابوكي صحيح. شفتي شفتي اللي حصل لنا؟ شفتي يا خالتي شفته، والله ما مصدق لحد دلوقتي. ومين كان يصدق ولا حتى يجي في باله ان كل ده يحصل؟ معلش يا خالتي، والله ما هيطوب، بكره بابلو يقوم بالسلامه ونرمي كل ده ورا ظهره. مؤاخذه، قصدي ترموا كل ده ورا ظهركم. وانتي معانا، انا طول عمري عامله حسابي على كده، بس كنت سايباكي براحتك. أمه، صدق الله العظيم. حبيبي يا ابني بابلو، الحمد لله على السلامة يا بابلو. الله يسلمك بابلو. أم حبيبي اسم الله عليك بالراحة. الحمد لله على السلامة يا بابلو. الله يسلمك يا حبيبي، قلقتنا عليك يا بابلو. يا دكتور أنت مين اللي قالك؟ توحة قبل ما تمشي يا حبيبتي. قالت له قبل ما تمشي، اصلها قعدت معاك لمتاخر وبعد كده بقى اضطرت تروح. انت ما خفتش تيجي يا دكتور؟ ما انا طول عمري بخاف يا بابلو، انا قلت اعمل بنصيحتك ورازمي واتغير بقى. والله الدكتور ربنا يكرمه ما سابكش ولا دقيقه من امبارح بالليل لغايه النهارده. ومستعد اقعد جنبك لغايه ما تقف على رجليك وترجع زي الاول واحسن. ما ينفعش، لازم تروح المستشفى يا دكتور.